خلبوصايا انتي خلبوصايا ملفوفة في العباية مكسوفة يا مش مشاية ما تفكي خليكي معايا نفسي في الزبادي طب صعبي ولا عادي انا شكلي هروح لدادي واطلب منه الايادي كلبوزة بكلبازة ويا لهوي لو متنرفزة تلاقيها حلوة ومعجزة زي اللوحة المتبروزة ثبتك يا قطة في المشية تشوفها بطة بتعدي في أي حتة تبدل في 5 و6 لسه زي ما انا على مبدأ الجدعانة وماليش انا في النفسانة ياض عمرك ما تكون انا قالوا عنك كاريزما في اليوم بصرك بترزمة وفي ناس تيجي وقت الازمة ملهمش اي لازمة